تخيل أن تركب طائرة في رحلة عادية، ثم تختفي تلك الطائرة عن الرادار ل35 عاماً. لا حطام، لا إشارات استغاثة، لا أي أثر. ثم فجأة وفي يوم هادئ عام 1989 تهبط الطائرة بهدوء في أحد مطارات البرازيل، وكأنها لم تغب سوى لحظات. لكن ما ستجده فرق الأمن داخل الطائرة لن يصدقه عقل. هل سافرت الطائرة عبر الزمن؟ هل دخلت ثقباً في الفضاء؟ في هذا الفيديو سنروي لكم واحدة من أكثر القصص غموضاً في تاريخ الطيران. القصة الحقيقية للطائرة 513